فيديو النهاردة عن عرسان الحمدانية بالعراق. فيديو النهاردة عن هدية كاظم الساهر لعرسان الحمدانية بعد للأسف مأساة حفل زفافهم ومئات الوفيات ومئات المصابين. ايه اللي عمله كاظم الساهر؟ أثار ضجة كبرى على صفحات السوشيال ميديا بزيارته لعرسان الحمدانية ومحاولة لتخفيف مأساتهم بعد ما انقلب الفرح إلى مأتم. تفاصيل كتير، تابعونا بس من فضلكم لايك للفيديو فضلا وليس أمرا، ولو مش مشتركين بقناتي بيكون شرف ليا تواجد حضراتكم الكريم بقناتنا المتواضعة. مأساة كبيرة جدا وفاجعة عاشها عرسان الحمدانية بالعراق بعد ما اشتعل النيران بحفل الزفاف وتوفى المئات وإصابة المئات أيضا داخل أحد المستشفيات. فجاعة كبيرة عاشتها حنين وريفان، وانهيار حنين وفقدانها النطق وفقدانها الحركة ودخولها بغيبوبة أكتر من مرة بسبب وفاة والدتها قدام عينيها ووفاة أختها ووفاة أهلها كلهم، وكمان باباها اللي كان مصاب داخل أحد المستشفيات اتوفى وكانت بحالة من الانهيار وهي بتشيع جثمانه. بعد ما فاجعة العراق هزت الوطن العربي كله، كاظم الساهر ابن العراق المحبوب اللي الكل بيتكلم عن قد ايه انسان طيب وقد ايه انسان محترم وبيحب الخير للناس كلها، اخبار تداولت ان كاظم الساهر بزيارة لريفان وحنين ومحاولة لتخفيف عنهم الألم وإعلانه إن هو هيعمل ليهم فرح جديد وقاعة كبيرة جدا هيكون بيها حفل زفاف كبير لحنين وريفان، محاولة لتخفيف الألم بعد وفاة أهلهم بالحريق الهائل. وإنه اتكلم مع حنين وريفان وقال لهم إن إحنا كلنا معاكم وإن كلنا واقفين جنبكم وكلنا بندعمكم، وإذا مات أهلكم فالعراق كلها أهلكم. موقف مشرف، موقف الكل بيتكلم عنه تجاه الفنان والمطرب العراقي كاظم الساهر، انه يقف بجنب عرسان الحمدانية بالشكل ده، وانه كمان ياخد ليها بوكي ورد، وانه يعني يطيب خاطرها ويواسيها، وانه يتوعد انه هو هينشئ قاعة زفاف كبيرة جدا، وأول فرح هيكون بالقاعة دي هيكون لحنين وريفان. وبدأ يقول لهم إن ده قضاء ربنا وقدره، إن هم يعني ربنا مقدر ليهم إنهم يموتوا باليوم ده، مش موضوع بقى إن ريفان السبب أو حنين السبب. طالب طبعا من العراق كلها انها تدعي ليهم ربنا يخفف الصدمة عليهم، لان صدمة حنين وريفان صدمة كبيرة جدا. لحظة انقلاب الفرح بتاعهم لميتم ولحظة اللي شافوا فيها اهلهم كلهم بيموتوا قدام عينيهم صدمة كبيرة لا تنسى. هستنى تعليقاتكم، ادعوا ليهم ورأيكم باللي عمله كاظم الساهر. شكرا.